دولة بكاملها الدولة هو شعب كاملها. ماشي سراقين. كل هذا السراقين ما يمثلوش الشعب. مواصلة الحفاظ على هذا الاستقرار والأمن. الناس يديما ناس فولي. فخامة رئيس الجمهورية مر بمراحل المتعلقة ما زالهم فخامتهم وما زالهم يهضروا على رئيسهم. كل مرحلة معينة كان يضيف لبنة في الدستور. نعم. كان يزور دستور، كان يعفس على جد دستور مسكره. الوحدة الوطنية كل مرحلة، المرحلة الأولى والثانية في 2008. شو زعما منه بصح شو الديماغوجية كيفاش دايرة. شوف الديماغوجية يصير يدو كأنه يعني منه بصح هو بالحارة. إلى تعديل الدستور ما تهضرناش على التعديل، ما كاش اللي يزيد يتوشيه نورمالمون، خلاص الشعب هو اللي يعدلو ويزيد يعدلكم معاه. وكان على هذا ليبوكريت هذه لصالح الجزائر، لصالح الجزائريين والجزائريات، لصالح فئة من الجزائريين اللي احنا ماذا بينا ما ينتميوش للشعب كاع هذا الناس. في كل ذلك لا يمكن أن نتجاهل ما يدور إقليميا من تجاذبات دولية معروفة. دول هذا ليبوكريت شوف وقع فيها ما وقع باسم الديمقراطية والتغيير. حب يقول بالديمقراطية والتغيير ما كان لها، خليوها يوقع ما يوقع ويشرد ما يشرد. دونك الديمقراطية والتغيير ويقول لكم باسمها راح نتشرد البلاد، ما تهضروش عليهم. هاي ليبوكريت تضمن القوت لأبناء، ماشي تقول له هاك غلط. أنا تضمن حتى هذا القوت على الأقل. سما تهضروا على الديمقراطية والتغيير نجوعوكم، أفهموا مليح يا الشعب. حتى الآن الأمر المتعلق بمحاربة الإرهاب قطعنا فيه شوطا كبيرا والحمد لله. ولكن محاربة الإرهاب مصطلح غربي لمحاربة الإسلام السني. هو الآن ينشئ ويخلق، مازال ما فقتوش في كثير من الأحيان إرهابيين متطرفين في مناطق نزاع من العالم. هذه تقول غير ماشي جورناليست انكيزيطوار وتسقسي. كانت مع هذا المبدأ غير نعم التدخل في الشؤون الداخلية وتبوزي لي كيستيون لا يعطيوهم لها على السلم والأمن الدوليين. وبالتالي فالأمر المتعلق بالمحافظة على الاستقرار والأمن في الجزائر أعتقد أنه واجب الجميع بدون استثناء. واجب عليكم تروحوا باش يكون الأمن والاستقرار. انتم اللي تهددوا الأمن والاستقرار بانتهاك الدستور كل مرة، من القرن الماضي، تزوير الانتخابات. هذا هو اللي يهدد الأمن الوطني، تزوير الانتخابات، نظام فاسد مجرم. تحصين الجزائر من كل ما يمكن. درك هذا ويشوف في روحه رئيس، جاب لي ربي ويخطب خطاب تاع رئيس وفقدان أمنها. هو يشوف روحه رئيس جمهورية يا تحصين تحت قيادة فخامة رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة. فخامته رئيس الجمهورية السيد العزيز عبد العزيز بوتفليقة، حفظوها كاع هذه. وتثمينه. شوف هذا الشتاء الكبيرة ليبوكريت. سد كل الثلمات، أقول سد كل الثلمات والنوافذ التي قد تؤدي دهم كاع الناس الحبس. اللي يهضر على الديمقراطية دو الحبس، هذا هو الثلمات. المؤسسات كلها والحمد لله، سواء المؤسسة العسكرية والأمنية والعدالة، هادو هما اللي تخدموا بهم. أصنافها وفئاتها
سلاحكم ضد الشعب، وخاصة بالنسبة لحدودنا شاسعة في الجنوب. ونسيت أن أقول بالنسبة للإصلاحات وبالنسبة لتقريب العدالة من المواطن، ففخامة الرئيس الجمهورية أكد كثيرا على تقريب العدالة. وين أكد؟ ما يهدرش من بابركة ولا من الكذبة. تندوف مثلا كانوا يذهبون إلى بشار للقيام بحقهم الدستوري المتعلق بالاستئناف وبالتقاضي في الطعن بالاستئناف، وكان علينا أن ننشئ مجلسا قضائيا، وهو الأمر متعلق بنا. المجالس القضائية درتوهم، قربتوهم المواطن، ما قربتولوش المستشفيات. وي ما كاش، خلا غير مصطفى باشا اكزيستي بناتو فرنسا. هذا هو كل متكامل بالنسبة للمحافظة على، يعني هذا هو الحبس المتكامل نتاع الشعب، وزرع الثقة في المجتمع والأمل أكيد زرع الرعب لدى الجزائريات والهرب من البحر، الجزائريين، لأننا نحن والكل معنا في هذه الجزائر دائما يعمل من أجل أداء الواجب. وطبعا هذا الواجب هو متعلق هذيك ليبوكريتا أمانة اللي قالوا ليبوكريتا كانت. تعرفوا الشهداء انتم السراقين كاع واش عندك انت يا فورتي بيع ليبيا نتاعكم برك نطلعوا عليهم نعرفوا ولا راكو مجرمين ولا لا. قيمة كلية تنضوي تحتها القيم الإنسانية الأخرى، وبالعدل يستتب الأمن تعربت في الكاجا نتاع الإذاعة هذه لا لونغ دو بوا. العدل الحافظ الأختام سيد طيب لوح، أشكرك جزيل الشكر على حضورك.